كتحسي براسك كتاكلي شي حاجة مغايره. هنا les fromages، انا وريتكم هنايا الانواع ديال les fromages، ديروا les fromages اللي بغيتو. هنا ال crème fraîche، هذا تا هو نوع ديال الجبنة ديال الفرماج. ها هي les épinards هما طاحوا، شلون شحال ولاو قلال. انا راه شي ثلاثة القبطات، ولكن راه اختاريت غير ديك الورقة الصغيرة الخضراء حيت ما كيعطيوش بزاف، ما فيها الكسور، كتلوحي منها بزاف. هي راها مفيده، les épinards راهم مفيدين. هذه العجين خلطتها باش غادا نلصق البريوات، خلطتها وخليتها.